بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. يا شديد القوى ويا شديد المحال، يا عزيز يا عزيز يا عزيز، ذلت بعظمتك جميع خلقك فاكفني شر خلقك. يا محسن يا مجمل، يا منعم يا مفضل، يا لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فاستجبنا له ونجيناه من الغم، وكذلك ننجي المؤمنين. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين.